Bon، السلام عليكم، واش راكم la famille؟ ان شاء الله كامل راكم لاباس. معكم انا عبد الكريم على قناتكم كريموتاك، قناة الجميع كريموتاك، مش قناتي انا برك، قناة 136 الف اخ واخت، ويعطيكم الصحة ومازال القدام ان شاء الله. Audio Jungle. Audio Jungle. اللي اول مرة يشوفنا مرحبا بك عندنا، دير abonner وفعل la cloche ولا جرس باش يوصلك الجديد نتاعنا، واللي من la famille هاي باينة يدير j'aime ويكمل يتفرج la vidéo هذا. واش راه نطلب منكم برك خاوتي، نحتاج ال partage للفيديو هذا بعد على قد ما قدرتوا بارطاجيو max الخاوه، parce que الفيديو هذا لازم يوصل الجزائريين كامل. شوفوا في la vidéo هذا برك واش حبيت نقول لكم، كاين واحد الماركة تاع تليفونات راهي تدور هنا في الجزائر مؤخرا في الاسواق الجزائرية، شفتها من ومن اللي هي فينيس، واحد الماركة اللي دوختني شوية، اسم التليفون اللي هو مارينا 62. التليفون هذا غير خطاكم منه. شوفوا التليفون هذا راه يدور في الاسواق الجزائرية، كاين ناس راهو جت له على اساس انه ايفون، شبيه ايفون كذا، ماشي راهو جولو كيما نقولوا ايفون، ولا راهو جولو على اساس الكاميرا نتاعو كيما تشوفوا معايا، يقول لك شبيه ايفون وكذا منا منا منا، والناس تخلع. وزيد بزيادة المواصفات نتاعو عندك، يقول لك هنا كيما تشوفوا معايا batterie 5000 ملي امبير، وهي تضرب عليها تلقاها 1000 ملي امبير ما كانش، تسمى مواصفات مش حقيقية، وتلقى فيه اعطاب بزاف بزاف بزاف. كيما نقولوا هذا التليفون هو ستار لايت كيف كيف. انا ننصحك برك، والعلامة هذه بعد نتاع فينيس عندها بزاف هواتف، ماشي غير هذا اللي كنا نهضروا عليه مارينا 62، ماشي عندهم في التليفون هذا، عندهم بزاف بزاف هواتف. شوفوا هما هنا كيخدموا التليفون هذا بازاو على ال prix باش الناس تشري وكذا، والمواصفات كي تشوفهم تتخلع تقول batterie 5000 l'écran كذا وكذا منا، تنخلع حتى تروح تشري تليفون. لا غير حبس، مواصفات كيما قلت لكم الخصائص مش حقيقية، سما راح تروح تشري راح تطفر فيك. وفيه l'en panne بزاف، باين تليفون باين فيه l'en panne بزاف، وما نصحكمش دورو direct بالماركه هذه اللي هي فينيس، ولا كي تروح تشري ستار لايت راح يطيح ستار لايت خير منها، parce que تليفون ما على باليش انا منين نخرج، ولا اول مرة نشوف ماركة كيما فينيس. انا واش حبيت نقول لكم برك la famille، خطاكم من الماركة هذه اللي هي فينيس، والتليفون هذا بعد اللي اسمه مارينا 62. كاين ناس بزاف بالك راح تغلط تروح تشري التليفون هذا ومنه وكذا بعد طفر فيها، لا خطاكم التليفون هذا خويا العزيز. واش نقول لكم، بارطاجيو على قد ما تقدروا باش la vidéo هذا يوصل للناس منه ومنه وكذا، ويعطيكم الصحة. رانا 136 الف ف la chaîne، اخ واخت، يعطيكم الصحة. شوفوا الهدف نتاعنا القادم هو 200 الف abonnés، وعلى بالي نجيبوها، parce que راني نخدم لكم في خدمة نظيفة وتستاهلوا كامل كامل. شفتوا لي راهم abonnés عندي هنا في la chaîne يوتيوب تاعي اللي هي كريموتيك، ما نقدرش نقول les fans ولا كذا، خاوتي كامل كامل، يعطيكم الصحة. واللي تحوسوا عليها نحطها لكم، وما نحب لكمش كيما نقولوا الشر ولا تنضروا. تليفون شفت فيه حاجة هاني درت لكم فيديو قلت لكم اخطاكم. نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله، وجمعه مباركة للجميع. ايا تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.